عشان نقدر نحدد الشخص ده محتاج عملية ولا لأ، ما نقدرش نعتمد بس على وزنه، احنا لازم كمان نشوف طوله قد ايه. يعني لو حد وزنه مثلا 100 كيلو وطوله 150 سنتي، ده واحد يحتاج يعمل عملية عشان مؤشر كتلة الجسم بتاعه هيبقى أكتر من 35. إنما لو واحد وزنه 100 كيلو إنما طوله مثلا 180-190 سنتي، مش هننصحه يعمل العملية، ده ممكن يعمل حاجات تانية تنزله في الوزن زي إن هو يعمل رجيم ورياضة وغيرها.